Alors, فاش كنا كنديرو لا ريشيرش كنا كنديرو select all from client 1 where num c exemple ونشوفو comment on a écrit la requête هنايا درناها avec la concaténation لاحظتوا كنا كنديرو code search و code recherché alors واش يقدر يكتب لي لوتيليزاتور شي حاجه or num c égale à 20 imaginez l'utilisateur يعطيني هادشي كله فهمتوا alors نشوف شي نيميرو اخر باش نوريكم واحد لو ريسك كيتسمى SQL injection حنا قلنا ليه يدخل ليا غير لو كود هو شنو كتب جو كود SQL من بعد ما عرفتش واش فهمتوني ولا لا. انا نشرح لكم شنو هي SQL injection alors خصني نقاد بعد على الشين دو كونيكسيون اوتي نجيب لو نوم دو السيرفور وهنا نختار magasin avancé connaissant tout simplement et tout ce qui change c'est ça ولكن bien sûr les requêtes خص يكون عندي le même nom même schéma relationnel voilà دونك انا هادي بدلتها باش نتيستي معاكم الوغ هنا في البروغرام ديالك شنو عندك هنايا عندك run form 2 الوغ حنا هنا غادي نزيدو نديرو بروجي نديرو لو منيو باش تفكروا لو منيو دونك غنديرو اجوتي لو منيو اوكي وغادي ندير لو منيو هنايا عقلتوا على لو منيو وبحال لي زونغل ديال شي مصف دونك كنديرو منيو ستريب كنحطو هنا وهاد الفورمولير غادي نرجعو ام دي شنو هي ام دي فاش لي فات غيبقاو يتحلوا ليا على الانتيريور multiple document interface alors is mdi container هي دونك عقلوا شنو درت مشيت ل is mdi container ودرتيها شوف اش كيدير il me grise هادشي اللي على الانتيريور وكيبقى كيزيد الفورمولير دونك انا غادي ندير شنو عندك برودوي عندك شكليه gestion fournisseur وفاش كندير gestion produit شنو كيطرا produit هي forme 1 ولا forme 2 produit هي forme 2 alors produit غادي ندير forme 2 f égale new forme 2 ندير f point mdi parents égale this هادي شنو معنيتها هاد l'instruction كنقول لهاد الفورمولير هذا يتحل في وسط واحد لو بارون غادي بحال عنده لو بارون ديالو لو بارون ديالو هو دي شكون هو ديس هو الفورمولير اللي واقفه فيه انا هو هاد المنيو
هذا هو this c'est l'objet courant d'accord chaud ça fait c'est tout et je vais faire pareil pour fournisseur alors هنا غادي ندير عاوتاني المره forme 1 f égale new forme 1 راه شفنا هذاك العام وغنديرو f.md parents égale à this f.show c'est-à-dire le formulaire ما غيتحلش هي بوحدو غيتحل ليا وسط هاد this وسط هاد المنيو voilà donc داكشي باش il faut éviter de forme 1 forme 2 باش كتعرف il faut bien nommer les formules alors هنا انا باش يبان لكم هاد الانجكشن ديالي غادي ندير واحد داتا جريد فيو وغنحطها هنايا ياك ولو ريزولطا دو لا ريشيرش غنافيشيه في هذا الداتا جريد فيو on peut faire ça ماشي ضروري نافيشي في الفورمولير يقدر يكون عندي اون ريشيرش كنافيشيها في ان داتا جريد فيو الوغ غادي نزول هادشي لا غنزول غير هاد الثلاثه وغنقول ليه ما غتافيلي tu vas pas afficher في الفورمولير mais plutôt tu vas m'afficher في الداتا جريد فيو data point data source à la tête ça c'est tout c'est bon Oui. صافي دابا جيكزيكوت غادي تشوفوا ما عرفتش واش لي هذا داكشي هو هذاك مين طلع راه مزيان هذا برودوي هنا شنو خصني نبدل شكون اللي يقول لي شنو خصني نبدل في اللود خصنا نديرو فورم لود هنا في الران باش كنوري شنو هو الفورمولير دو ديماراج الوغ انا عندي الفورمولير دو ديماراج هو فورم 2 هذا الفورمولير دو ديماراج ولا عندي هو منيو صافي الوغ غادي نلونسي المنيو شتي المنيو دابا كيقول لي شنو بغيتي هادي ولا هادي نقول ليه بغيت جيستيون برودوي الوغ غادي ندبرها شتي برودوي فين تحلات لي الوغ جو اغراندير تحلات لي وسط المنيو كيولي عندي هنا غير فونيتر وحده ما كيبقاوش ليا بزاف لي فونيتر الوغ انا ما بغيتش برودوي بغيت فورنيسور ما درت فيه داتا جريد فيو ونقول ليه فورنيسور 1 ندير ريشيرشي شفتو هاد المره شوف واش غادي ندير هنا غادي نكتب 1 اور الوغ الفورنيسور شنو سميتو نيم اف سميتها نيم اف شوف غادي ندير اور نيم اف ايكال 2 شفتو شطرا نلقاه بيان سور غير حيت كنكتب ليه هذا انجيكسيون ديال كود اس كيو ال شنو نقدر ندير من بعد نقدر نجي موراها ندير ديليت ديليت فورنيسور ريشيرشي مشكل ليا عطاني غير الكونفلي ديال لاك لاترونجير اما كون دوز شي وحده ما فيهاش الكونفلي كانت تدوز شفتوش هادي كيتسمى injection SQL code شو على ريسك كي داير شي واحد كيفهم واش كلشي بانت ليه فين كنا دونك هاد لي زونطري من عند لوتيليزاتور كاع هاد لي بوين دونطري راه خطر اي حاجه كتبها لي لوتيليزاتور وكنجي انا هي كنشدها نيشان وكنصيفطها للسيرفر باز دوني راه كنيكزيكوتي داك الكود ديالو في الباز دوني دونك فين عندي لا فاي ديغور باينه غير في لا ريشيرش دونك كون درت دونك جو بو سوبريمي شي حاجه دونك قلنا كود ايكال دونك كود ايكال 1 وموراها ندير insert into نكتب اللي بغيت واش حسيتو بلو دونجي ليون 1 values ونكتب لا روكيت ديالي ندير 100 111 ندير لا فيل incorrect syntax يزرب درت شي syntax incorrect مي كانت نعم دابا الخطر من هو زعما انجيكتي الاسكيال من الفورميلا لا انت شتي دابا غير ما زربت وصافي ما جاي هنا هانتوما بغيتو نديروها مزيانه
ندير شي وحده هنا بعد نهزها client هادي مزيانه ياك انا رجع لي 301 copier نجي gestion fournisseur نقول ليه where code égal à 1 ونحط هذه هنايا ندير لي recherche violation de la contrainte شنو درت primary key 301 كاينه عندي 301 مبغاش تصدق شو سبحان الله 301 يلا تيستي قلنا لو كود باش ما دابا انا كنكمل الكود نقول لي قلبي على الكود نيميرو 1 وموراها كنزيد كود اخر ريشيرشي عاوتاني شنو عطاني ما شنو كيطرا راه كتزاد كتزاد جوج مرات انا كتزاد وقالو كيقلب عليها عرفت انا شنو كيوقع execute select violation impossible d'insérer une clé en double dans l'objet oui. مهم تزاد لنا في باسطو انت اللي كيهمني المهم هزت عليا ايرور ياك ولكن نتوما لاحظتوا بلي المهم بلوز امبورطون انا جي با انفي دو شيرشي داك ليرور منين جايه ولكن اللي كيهمني هو هذا ابارتير دان تكست بوكس اللي فيه غير لا ليكتور ايماجيني شي واحد حنا عاطينو في الفورمولير حنا كيسحبنا عاطينو لوتوريزاسيون يدير غير لا ليكتور ما عطينو لا بوطون اجوتي لا والو فهمتوا هذا دابا هذا شي واحد شي فورمولير مزولي لي هادشي كله مخلي ليه فورمولير فيه غير ريشيرشي بوحده وهو السيد كيفهم في الاس كيو ال وعارف لي طابل ديالنا يعني من هاد التكست بوكس راه يقدر يكتب لك العجب فهمتوا وي اي كود اس كيو ال كيجيو كي اكزيكوتي كيما اكزيكوتينا راه فينالمون هما تزادوا ليا لي دون شفتوا يبدا يخربق ليا في لاباز دوني تاعي دونك سي ان غران ريسك وبالضبط فين كاين لو ريسك منين ندخل كي درت تدخل لي فين شكون يقول لي كاين لو ريسك بالضبط كاين في هادي شفتوا هاد لا كونكاتيناسيون هادي كتسمى لا كونكاتيناسيون دونك لان اش كندير داكشي اللي عطاني لوتيليزاتور كيما هو كنجيو كنحطوه هنا ما كنتشيكي عليه حتى شي حاجه فهمتوا donc c'est une très grande faille de sécurité. Alors pour minimiser un peu la sécurité niveau 1 شنو ندير niveau 1 غادي ندير بحال هكا غندير déclare code int arrobas code égale à 10 donc ma requête select all from client 1 where numc égale à arrobas code شفتوا دابا شنو درت هنا je vais exécuter alors l'utilisateur
C'est une requête avec paramètres. Le paramètre ديالها هو arrobas code. Le paramètre شنو فيه le type وفيه la valeur. Donc l'utilisateur انا داكشي اللي غادي يعطيني. Est-ce que je vais le concaténer directement مع la chaîne؟ خصني ندوزو لهاد le paramètre. داكشي اللي غادي l'utilisateur غادي نحطو هنا. وهو il va valider est-ce que vraiment c'est un int. ياك عاد غادي نجيبو هنايا. لاحظتوا؟ دونك الا ما كانش int ما عنديش مشكل. دابا الا كان varchar ايماجيني كنقلبو حنا بلو نو ما كنقلبوش دابا هادي بانت الا كتب لي ان تكست باينه il va être rejeté. دابا ايماجيني avec moi je suis en train هذا لو تيب ديالو varchar لكن لو نو عمرو ما غيفوت 20 كاركتير alors qu'une grande requête غادي تفوت لي 20 كاركتير. دابا هادي الاولى بهذا ياك صافي. دونك كيبقى عندي شويه لو ريسك فاش كتكون عندي هاد varchar ولكن جو لا ليميت افيك لو نومبر ماكسيمال دو كاركتير. ما كيبقاش بعدا عنده ديك يكتب شحال ما بغا كيبقى ليميتي في 20 ما غتعطيهش بزاف. داكوغ سي كلير. ولو دوزيام نيفو دو سيكوريتي هو نخدم بلي بروسيدور ستوكي. Le procédure stockée, c'est-à-dire même select all from fournisseur, mais ce que j'ai dit l'application, le serveur d'application, le code SQL نخبعو كله في le serveur base de données وهو نقول ليه هاك عيط لهاد لا ميثود اللي سميتها get fournisseur. هو يعيط غير get fournisseur ويعطيها لي بارامتر وصافي. اوكي Donc voilà, donc SQL injection, normalement c'est tout un monde, donc il y a d'autres méthodes qui permettent de vérifier ou de checker les saisies, les entrées. D'ailleurs, les entrées de l'utilisateur, c'est des entrées à risque. D'ailleurs, il faut le voir. Comment ça l'utilisateur un text box, une zone de texte, que ce soit des serveurs web ou une application web ou شي حاجة. ديما هذيك c'est un risque تحل واحد الباب حيت ما كيدخل عندك. Vraiment il faut mettre beaucoup de barrières de sécurité. Voilà. Alors دابا غادي نخدمو حنا هادشي قلنا غنخدموه بالبارامتر. alors باش ما نروونش انا هادشي غادي ندير فورمولير جديد غادي نسميه d'accord وغادي ندير واحد واحد البوطون et pour faire simple ندير واحد grid view pour l'affichage. نديرو alors attends mais ok dans text box وهذا bouton وهذا ok bien. Alors lorsque je clique sur ok qu'est-ce que je fais? Donc maintenant c'est ma requête. Alors string requête égale à quoi? قلنا la requête ديالنا هي هادي شفتوا؟ voilà. Select all from client 1 where numc égale à arrobas code. ولكن هنايا في الحقيقة غادي خصني نرجع لكلاس بروغرام. علاش؟ حيت غادي نقيس في لي زوبجي ادو
d'accord. دونك غادي نمشيو نصاوبوها في لا كلاس بروغرام كيزيد لنا لا لوجيك فوق ما دابا غادي تعلموها بحال هكا سي بيان تحط لنا في هاد لا سيتوياسيون دابا انا هاد لا روكيت ديالي فيها ان بارامتر وهاد لو بارامتر الا رجعنا للكورس اول مره غنشوفوا لو بارامتر شوفوه فاش كنبغي نزيد ان بارامتر كنزيدو لاش كنزيدو لوبجي كوموند ولوبجي كوموند فين كاين في لا كلاس بروغرام اسكو زافي كومبري دونك انا ضروري خصني نخدم وي. بارامتر ولو بارامتر نزيدو في لا كلاس في لوبجي اس كيو ال كوموند وانا اس كيو ال كوموند فين ديكلاريتو في لا كلاس بروغرام دونك عندي لو شوا واش نجيبو نهزو عندي هنا نبقى ندير بروغرام بوين كوموند ونخدم ندير فاليا ولا نمشي هادشي نكتبو في لا كلاس بروغرام وعاد نجيبو فهمت راه بجوج بوسيبل يعني من الاحسن شنو ندير نخدم اون ميثود في لا كلاس بروغرام ونعيط لها هنايا باش كيبقى ديما الفورمولير نقي فهمتوا شنو باش تلقاو راسكم فزيت en train de manipuler des objets ديال لا دوت نت وانتم هنا في الفورمولير غادي تقول صبر نرجع لا كلاس بروغرام نكتب الكود ديالي وعاد نجيبو هنايا باش كيبقى الكود مقاد سي كلير انا نمشي نجيب الشارجور ونمشي Alors, on continue. Ça fait voyer mon écran. Oui, madame. Voilà, donc il m'a coûté le maintenant. On a senti que j'aurais besoin de manipuler l'objet commande. Donc, on y a de la classe programme. Méthode, on se met à public, static, void.
جينا ماشي void غادي تكون data table نسميها recherche client. هاد recherche client شنو كناخد int نديروها كاع بحال هكا وندير data table dt إيكالا دابا باش ميبقاش مسترلي على هادي جو في فيغ بدل لو روتور إيكال نيو data table ندير return dt هكذا ميبقاش مسترلي عليها مزيان. دابا نقدر نكتب لا روكيت ديالي انا هنا كاريمون نهز هادشي كله اوكي وغادي ندير بروغرام انا في لاكلاس بروغرام دونك غادي ندير كوموند بوين alors سميتيها com point parameters point add وهنا غادي نرجعو للكور ديالنا ونشوفو كاش كنزيدو ان بارامتر كنديرو new SQL parameter وكندير لو نون دو بارامتر كنعطيه لو تيب ديالو شفتوها SQL parameter كنعطيه لو نون شنو هو لو نون اللي عندي هنا اللي عندي في لا روكيت كنجيبو من هادي متفقين كنزيدو لو تيب ديالو باش كيعرف لو تيب ديالو انا كنقول ليه SQL db type point int alors les types مجموعين في هاد l'énumération اللي سميتها SQL db type اوكي دابا زدنا لو بارامتر ديالنا دابا هذاك لو بارامتر شنو خصني نعطيه اون فالور لا فالور ديالو شوف هاد المره كيفاش كندير هنا زدنا لو بارامتر هنا جو في اكسيدي او بارامتر دونك جو في فير كوم بوين بارامترز وهنا يا اما ندير لاندكس يا اما ندير لو نون هنا راه خصني ندير لهم واحد arrobas code c'est-à-dire j'accède avec le nom بحال يقول لك لي لا غزو لي ديكسيونير فيهم كلي فالور وليلا ما بغيتش ندير 0 ça va être le premier paramètre que j'ai ajouté هو 0 alors point value égale la valeur ديالو شنو هي هاد الكود اللي عطاني l'utilisateur d'autres choses parameters 0 point عندي direction alors direction regardez عاوتاني واحد l'énumération واش input واش output واش return value خاصو return value فاش غادي نستعملوها غنستعملوها الا كانت عندي une procédure stockée ولا فيت هاد return value في الحقيقه ديما كتكون نقدر نديرها حتى في هاد السيليكت الا داز مزيان غادي يعطيني 0 وإلا كان ان بارامتر output c'est-à-dire كنتسنى الا كنت في procedure stockée وكنتسنى البروسيس ستوكي تعمروا ليا غادي ندير ليه هنا لا direction output ماشي input alors par défaut c'est input donc c'est pas la peine que j'ajoute la direction donc ça fait دابا انا شنو درت صوبت لا كوموند ديالي وباقي لي واحد حاجه اخرى commande point commande texte égale à quoi égale à requête اللي خصني نزيدها ياك وهنا شنو خصني ندير جو دو اكزيكوتي هاد لا روكيت هادي دونك غادي ندير دي تي ايغال ونعيط لا ميثود اكزيكوتي سيليكت اللي ديجا كاينه ولكن لا هي في الحقيقه تقدر تخدم هنا غادي يوقع لنا واحد المشكل عرفتي شنو هو حيت كنخدم بواحد لوبجي كوموند
le même objet commande. Alors, le même objet commande, il a dit que ça va marcher. C'est bon. Fait l'objet commande, tu fais les paramètres dialogue et la requête dialogue. Ça fait bien. غير واحد الحاجة خصني في الآخر باش نسالي خصني نخوي هاد لي بارامتر. خصني ندير بارامترز بوان كلير. بوان كلير علاش؟ حيت عندي ان سول اوبجي كوموند كنخدم به في توت لي روكيت. باش الا عاوتاني لوبجي كوموند اون دوزيام فوا ما يقوليش هاد لوبجي كود راه هاد البارامتر كود راه ديجا كاين وديك تعاود تزيد فيه. دونك واخا ما كنكون الاد كندير الكلير بحال في الكومبو بوكس فاش كنتو كديروا الاد درنا ليه الكلير قبل باسكو سيت ميثود اي بو اتر ابري بليزيور. Alors on peut tester. صافي return dt. دونك انا return dt غنرجع لهنايا. شنو غادي ندير؟ غادي ندير data grid view data view 1 point data source égale programme point rechercher client. وهاد rechercher client شنو خصني نعطيها؟ le code وين غادي يجيني text box search point text. ولكن هنا شنو خصني ندير ليه int point parse. alors هنا بغيناش نكتبو كلشي في سطر واحد غادي نجي ندير هنا int code égale int point parse text box search point text. وهنا ندير كود باش ما يجينيش انستركسيون. صافي parse مكنبريماش. شفتو دابا الكود هنا شحال خفيف الفورمولير. كتفهم بلي كتقرا كود من الفورمولير وكتمشي كتعيط كتقلب عليه بواحد لا ميثود هي اللي كتعرف كيفاش كتقلب على داك الكود وكنافيشي نورمالمون في هاد لي كلاس الفورم. هادشي اللي خصني نلقى حتى شي حاجه اخرى. خصني نلقى غير لي زوبجي د الفورمولير بالضبط غير لافيشاج ولا ليكتور. دابا هنا عندي ليكتور وهنا عندي افيشاج. شكون اللي كيدير لي تريتمون خصني نلقاه في دوطخ كلاس. كندير واحد لا سيباراسيون دو كود كل واحد وخدمته. الوغ في المنيو غادي نزيد واحد فين هو المنيو غادي ندير هنا gestion client وهنا غادي ندير recherche. فاش كنكليك على هاد recherche voilà. Alors je vais faire la même chose. Ce qui va changer c'est un dire je forme 1 mais plutôt je vais faire je suis le formulaire mais je recherche paramètre c'est-à-dire c'est maintenant un paramètre. R majuscule. Voilà. Alors j'exécute. Alors هنا عندي لي كليون 1 اوكي كليون 1 ما كاينش تاكدوا كونيكتي ندير ماغازا. alors ما نديرش 1 ندير 10 مزيان. نديرو بحال قبيله 10 and 20 فين غيعطيني ليغور بعد فين غيبلوكيني هذيك اند بلوكاني هنا علاش حيت انا دابا بعدا j'essaie de convertir هاد الكود اللي كيعطيني en int. هادي بعدا c'est un premier check. On pouvait le faire même avant même هنا في الفورم 2 بعد rechercher
كان بإمكاني هذا نديكلاري int ونتشيكي واش ما كيكتب لي هو دو تكست. متفقين معايا؟ ونيفيتي هاد ليغور. جبت لكم ولا بنت لكمش؟ لا قبيله فاش وريتكم الكود انجكشن وريناه هنا حيت الكود كنا مديكلارينو تكست. لكم الا هنا جيت هاد الكود وديكلاريتو int وكنقرا داكشي اللي كتب لي لوتيليزاتور و جيسي دو لو كونفيرتير ان int. الا ما لقيتوش int غنعطي ايرور. فهمتوا؟ وي ولكن هادي ليها الحل. ولكن الا كان عندي ان تكست الا كان عندي كندير لا ريشيرش بلو نو تما فاش يكون الريسك. تما غيكون لو ريسك حيت جو كونكاتين افيك لو فارتشر. فوالا دونك حنا هنا استعملنا البارامتر نتوما شفتوه راه خدام مزيان. والله اكزيكوتي on chercher كاين جبل اللي عنده هنا فوالا دونك البروغرام هو هذا. دونك كنكتب لا روكيت ديالي افيك ان بارامتر. ماذا؟ وي دابا هاديك اروباكس كود ضروري خصنا نكونو ديجا مديكلارينها في الباز دوني ديالنا. حنا ديكلارينا في الباز دون ديكلار الباز دون غير وريتكم زعما c'est quoi une requête avec paramètre. Une requête avec paramètre en SQL je déclare un le paramètre. Qu'est-ce qu'il faut? Il faut le déclarer, il faut lui donner un type, lui donner une valeur ou l'utiliser dans la requête. Si vous voulez, on peut faire comme ça. On est dans le même ordre. On a ajouté un paramètre avec un type, on lui a donné une valeur, on a la requête, ou on a exécuté la requête. Donc il a été exécuté. غنزول هنا هاد لاني حيت exécuter select راه كدوز لا روكيت في الكوموند تكست. ما عند هادشي ما حتى علاقه. الا مسحتو هنا ما حتى علاقه. هنايا وريتو لكم هنايا باش تعرفوا بلي لو بارامتر شنو هو. راه هو هذا. فهمتوا؟ on est en train de refaire هاد l'écriture هادي. c'est comme si on a exécuté les trois codes, les trois lignes de code هنا باش كنزيدو ان بارامتر. الكوموند راني في هاد الاد هي ديكلاري حيت كنعطيها لو نون اي لو تيب. شفتوه وي هنا باش نكون بحال خصني ندير ليه انت. اد عطيتو اون فالور 7 arobase code égale 10 هي هادي. هنا كتبناها بلا دوت نت وهنا وريتو لا روكيت. هنا لا روكيت انا اللي غنكتبها وجو في ليكزيكوتي هي هادي. صافي مزيان. وي مثلا شكرا. اي وريتكم لا كوريسبوندونس entre le paramètre et le code SQL réel. Voilà, c'est tout. Alors, il est quand عندي شي procédure stockée. Qu'est-ce qui va changer? فعوضت هنا ما نكتب السميه ديال نكتب لا روكيت ديالي غنكتب le nom de la procédure stockée et je vais ajouter les différents paramètres. C'est tout. Alors, je vous laisse tester. Alors, attendez. هذه خليكم تستيو. واخا عندكم شي سؤال؟ نو